Bon, salam alaikum. La vidéo numéro 1 في ديك ايام راح نشوفو في ديك ايام حاجة خفيفة ريزومي على الكور. دونك لا سيري كان دو سيري 1 على لي فيكتور وحفايس هذوك، و سيري 2 على فيسكوسيتي و دونسيتي و لي ديبي. يعني حندير لا فيديو هذا نفهم ديك ايام يعني لي راهو زيرو. دونك انا باش يكون واحد فاهم طريقة بيا في ديك ايام يجي يشوف الفيديو هذا، دونك حيلقى حاجات قاع يعرفهم. دونك انا راح ندير لا فيديو هذا باش واحد كي يكون زيرو في ديك ايام راح يبدا بلا فيديو هذا ويروح ليكزارسيس تاع التيدي صح. في يعني في الريزومي تاع ديك ايام اللي لازم اللي حنديرو هنايا دوكا، يعني واش لازم نعرفو لي لوا، واش لازم نعرفو قاعدك واش عندنا في الموديل هذا. الحاجة الأولى اللي نديروها راح نديرو حفايس غابيل برك. عندنا بي إيكال ام جي، كنا قريناها هذي الام فوا جي كان يقول نورمالمون 9.81. نعرفو الفول، نعرفو لا ماس فوليميك هي لا ماس على الفي هذه نعرفوها. دونك هادو حفايس نعرفوهم صح. اللي لازم نعرفوهم لي لوا دونسيتي في ليكزو كابا داك لي دونسيتي حليت شحال من ليكزو لقيت عطوني دونسيتي ولا عطيني حاجة. دونك باغ اكزومبل دونسيتي نرمزو لها بدي. دونك دونسيتي تاع الاي ايكال رو اي على رو، دونك رو اي على رو اي. دونك نوضحها بيان. دونك دونسيتي تنقسم على زوج، هذا لا لوا جينيرال تاعها جي باغ اكزومبل لا لوا جينيرال تاعها. دونك دونسيتي هذه كاين دونسيتي تاع غاز و دونسيتي تاع ليكيد. دونسيتي تاع الغاز هي رو تاع الغاز على رو تاع ليغ، و دونسيتي تاع ليكيد هي رو تاع ليكيد على رو تاع لو. دونك كي يقول لك دونسيتي دونك لازم تعرف لي زوج عليهم اذا راه في الكاس ولا في الليكيد. دونك باغ اكزومبل يقول لك احسب لي رو تاع الغاز، دونك رو تاع ليغ و رو تاع لو يعطوهم منا رو تاع الكاس كابا يقول تحسب لي رو تاع الكاس، دونك يعطي لك دونسيتي. دونك دير هذا فوا هذا، هذا هي لا دونسيتي. دونك نروحو حاجة واحدة أخرى. دونك هادي 1 2 نروحو فيسكوسيتي. دونك فيسكوسيتي تنقسم على زوج، فيسكوسيتي ديناميك و فيسكوسيتي سينيماتيك. فيسكوسيتي ديناميك هي فيسكوسيتي سينيماتيك فوا رو صح. فيسكوسيتي سينيماتيك هي فيسكوسيتي ديناميك على رو صح. رو هذا وشنو؟ رو هذا نجبدوه ب دونسيتي هذا هو رو. باغ اكزومبل انا في الغاز هذا هو رو دونسيتي فوا رو تاع ليغ. باغ اكزومبل رو حنا رانا في ليكزو رانا في ليكيد، دونك رو هذا راح نحسبو رو تاع ليكيد ايغال رو تاع لو فوا رو دونسيتي ليكيد. دونسيتي يعطوها لنا صح. دونك حسبنا فيسكوسيتي ديناميك و سينيماتيك صح. فيسكوسيتي ديناميك
عندها قانون هذا وعندها زوج قوانين واحد اخرين. دونك عندنا دونك حنايا فيسكوسيتي ديناميك نهار تكونو فيسكوسيتي ديناميك نهار نكونو في ليكيد، عندنا قانون. نهار نكونو فيسكوسيتي غاز عندنا قانون. صح فيسكوسيتي ديناميك ليكيد يعني الديناميكا في ليكيد راح يساوي سي ان اكسبو على سي دو على تي، وهنايا راح تساوي سي ان فوا راسين تي على ان بلس سي دو على تي. بيان سور تي عطوهولك و سي عطوهولك صح. هذه في ليكيد وهذه في الغاز، يعني 70% راح يعطونا نخدمو بهذه ديناميك. دونك هذه فيسكوسيتي. دونك راح نروحو لحاجة واحدة أخرى، راح نروحو كيف نحسبو دي بي دي بي ينقسم على زوج. كاين دي بي فوليوميك دي بي ماسيك. صح دي بي فوليوميك نرمزولو حنايا في كيو في صح. وشنو هو لا سورفاس فوا في، لا سورفاس فوا في صح. حنايا كثرة تاع يعطونا نحسبو لا فيتاس. دونك يعطونا دي بي فوليميك يعطونا سورفاس ما يعطوناش نحسبوها. سورفاس يعطونا ديامتر، دونك سورفاس ايغال بي سور بي دي au carré sur 4. Donc يعطونا يحسبو يا دي بي فوليميك يا لا فيتاس صح. هذه من ناحية فوليميك. دونك هنا فوليميك مازال عندنا قانون واحد اخر هو لا فيتاس على لو طون. دونك على حسب التمرين تاعك الا طالك ديامتر بان بالك راك هنايا، اذا طالك الطون ما راك هنايا صح. لا فيتاس دي بي ماسيك ايغال هي الام على تي. دي بي ماسيك ام على تي. دونك لا اونيتي تاع هذا هي متر 3 اس، وهنايا كيلوغرام سور اس سيكوند صح. هذه من ناحية دي بي ماسيك و دي بي فوليميك صح. دي بي ماسيك وش يساوي؟ هو يساوي رو دي بي فوليميك رو تاع هذه صح. دونك في ليكزومبل ماشي تروحو تشوفو رو ديريكت معناتها هذه هي، كاين رو تاع ليغ و كاين رو تاع لو. دونك اذا راك في ليكيد دونك حيعطولك رو تاع لو، يعني هي باينه باللي معروفه هي 10 بيسونس 3 مي يعطوها لك تمشي تروح تشوف الرو ما راح تعوضها هنايا وكيما كنا نهضروا هنايا. دونك الرو لازم تحسبها بدونسيتي. و بيان سور اذا طولك هنايا على الواحد دونسيتي يقولك يعطيها لك صح. نروحو حاجه واحده اخرى، نروحو 3 كيف نحسبو ار او ريجيم دي كولمون. ريجيم دي كولمون راح ار او ايغال. دونك نقسموها على فيسكوسيتي ديناميك نضربوها فوا ديامتر فوا فيتاس فوا رو. هذا هو لا لوا تاعها. دونك راح نلقاوها لاصوم تاعها اذا كانت لاصوم تاعها صغيرة على 2000. دونك هنا ليكيب كاين ان بروبليم. دونك بروبليم هذا دونك انايا كي قريت
انا كي قريت قريت على اساس ار او صغيرة على 2000 و ار او محصورة بين 2000 وهنايا 3000 هنايا 10 بيسونس 5 معناتها 100000 صح. بعد قريت ار او كبيرة على 100000 مي في 6 او شفت درايف تاعهم في ريزومي تاع تيكيام لقيت هذه لقيت هنايا ما لقيتش 2000 لقيت 2300 وهنايا لقيت 2300 هنايا من الجهة هذه ما لقيتش 100000 لقيت 2300 وهنايا ما لقيتش 100000 لقيت 3000 دونك لا ديفيرونس هذا جو سي با دونك حوست لي كل ما لقيتهاش دونك كونفيرمو في هذه الحاجة صح. دونك اذا لقيتوها هنايا دونك هنايا كي يحسب يقول لك حسب لي اخو صح موراه يقول لك اعطيني لا ناتور تاعها لا ناتور تاعها كي تلقاها هنايا لا مينيار وهنايا تقولو ليس ولا تقولو انتر ميديار تروبلو دونك لا ناتور هذا تحفظوه يعني اذا لقيتوها صغيرة على 2000 راح ديرلو لي مليار اذا لقيتوها محصورة راح ديرلو وراح ديرلو اخو اذا كان دونك كونفيرمي برك بهذا 2000 هنايا 10 بيسونس 5 هنايا 10 بيسونس 5 كونفيرمو برك في هذا الفايز. دونك موراها راح يقول لك حسب لي كي تحسب اف ار او راح يقول لك تجبد لي نومبر يقول لك ديتيرميني لو كويفيسيون لوندا دونك كويفيسيون لوندا يقول لك حسب لي لوندا دو بورت دو شاك ليني باغ اكزومبل يقول لك احسب لي ار او ومن بعد موراها احسب لي لوندا دونك لوندا تاعك كيفاش تحسبها فيها لي لوا دونك هادو لي لوا هادو شنو هم دونك نتايا اذا لقيت ار او راك في الحاله هذه هنايا دونك عندها لوا لوندا تاعها ايغال 64 على ار او صح. اذا كنت هنايا عندها لوا واذا كنت هنايا في الحاله هذه عندها اللوا صح. في الحالة هذه هنايا تساوي 0,316 ار او هنايا موان 0,25 هنايا اذا كنا في الحالة الدوزيام. دونك اذا كنا في التروازيام راح نديرو 0,4 فوا كيما قلت لكم ليكيب هنايا لوندا يكون في دوزيام راح يكون لا لوا تاعنا هذا في التروازيام خاوتي هنايا كونفيرمو باك لا لوا اللي حيكون لوندا في الكل كونفيرمو واش لا تروازيام لوا تاع لوندا نهار يكون تروازيام هذه يعني يكون سوبيريور 10 بيسونس 5 دونك كونفيرمو لا لوا هذا عاود كتبوه حفظوه صح. نروحو لحاجة واحدة اخرى راح نحسبو لي بورت دو شارج لي بورت دو شارج راح نرمزولو هنايا جي ال يقولك احسب لي لا بورت دو شارج جي ال صح. لا بورت دو شارج واش يساوي هي دلتا بي اس يعني لا شارج دو يعني حنشوفو دلتا بي اس دلتا بي ال دلتا بي ال ليمينيير دلتا بي اس سينغوليير صح. هنايا لا بورت دو شارج هو جي ال واش يساوي دي بي اف ولا جي ال لو مام ايغال دلتا بي اس بلس دلتا بي ال صح. دلتا بي ال اف واش تساوي لا سوم تاع 1 دومي رو في 1 او كاري كا اس انيسيال
بلوس يعني يشمل يعني هنا قال لك لا سوم، دونك دابا درنا الاي، دونك هو دي بي اف ايكال ان دومي رو في تاع كا اس بلوس هنا ان دومي رو في او كاري كا ال. دونك في الحالة هذه رانا هنايا وفي الحالة هذه رانا هنايا. دونك في ليكزارسيس كابا يكونوا فيه زوج، كابا من ذاك يكون غير هذا وهذا يروح للزيرو، كابا يكون هذا وهذا يروح للزيرو. دونك على حسب التمرين صح. هنايا الرو يعطوهولنا، الفي يعطوهولنا، يعطوهولنا يكونوا حسبناه. الكا اس هنايا الكا كيف يحسب هو لوندا ال على ديامتر، على ديامتر. دونك هذا هو لا لوا تاع الكا. دونك هذا هو الكور تاعنا، يعني البوتيت ريزومي ديالنا. راح نديرو اكزو ا، اكزو ا راح نديرو اكزو هذا اللي راح نبداو به ليكزرسيس. دونك كي تقراو اكزو راح تلقاو بلي طالنا فيسكوسيتي ديامتر 0.11، طالنا دونسيتي دي ايكال 0.932، طالنا ثانيتي لونغور ال، عطانا ديامتر، عطانا دي بي فوليوميك، عطانا لا ماس فوليوميك تاع لو هي 10 بيسونس 3. ترافاي دوموندي صح. واش قالك؟ لا كيسيون نيميرو 1 ديتيرميني لا فيسكوسيتي سينيماتيك. صح، فيسكوسيتي سينيماتيك حنايا نعرفو بلي فيسكوسيتي ديناميك تساوي رو فوا فيسكوسيتي سينيماتيك. صح، هذه واش تساوي؟ فيسكوسيتي سينيماتيك يساوي فيسكوسيتي ديناميك على رو. صح، رو في الحالة هذه رانا في ليكيد. صح، هذه عندنا 0.11 وهذه ما عندناش نحسبو عليها. دونك حنايا باش نجبدو هذه رو تاع ليكيد نعرفو بلي نجبدوها من دونسيتي تاع ليكيد. صح، واش يساوي حنا دونسيتي تاع ليكيد قلنا فيه لوا تاع رو تاع ليكيد يلا نحوسو عليه على رو تاع لو. صح، هذه واش يساوي؟ رو ليكيد يساوي دونسيتي تاع ليكيد فوا رو تاع لو. واش يساوي؟ دونسيتي طاحلنا 0.932 فوا 10 بيسونس 3. دونك هذه نعوضوها هنايا في الحالة هذه راح تعطينا زيرو، عطينا 1,18 فوا 10 بيسونس موان 4 متر او كاري باغ سكوند، ولا تقدر تقول باسكال فوا سكوند، باسكال فوا سكوند. صح، يعني لو ميم انيتي. نروحو لا دوزيام كيسيون. هادي لا بروميير كيسيون. دوزيام كيسيون قال لك كالكولي لا فيتاس. لا فيتاس حنايا كيف نجبدو لا فيتاس؟ لا دوزيام كيسيون قال لك حسب لي لا فيتاس. لا فيتاس حنا باش نحسبو لا فيتاس نحسبوه بالدي بي. دي بي كاين دي بي دي فوليوميك وكاين ماسيك. دونك حنايا رانا في الفوليوميك، دونك في دي بي فوليوميك ايكال حنا نعرفو ب لا فيتاس فوا لا سورفاس. صح، هنايا هذا عنده قانون واحد اخر هو في على تي. دونك اسكو عطانا تي؟ ما عطاناش، دونك عطانا لا سورفاس باسكو عطانا الديامتر. صح، في فوا ا تساوي في فوا بي دي او كاري سور 4. هذه لا فيتاس، هذه دي بي فوليوميك. صح، حنايا باش نجبدو لا فيتاس هي دي بي فوليوميك على بي سور بي دي او كاري، وهنايا ندير 4. هنا في الحالة هذه راح نلقاو لا فيتاس تاعنا 0.4 متر باغ سكوند. صح. طروازيام كيسيون واش قالك؟ قالك عطيني نومبر تاع ار او. صح،
نومبر ار او باش نلقاو ار او راح نديرو diamètre fois rho fois la vitesse على viscosité dynamique. صح diamètre راح لنا 25 سنتيمتر، دونك 25 fois 10 puissance moins 2 نحولوه للمتر. رو حسبناها هاي رو هي 0,932 fois 10 puissance 3 صح فوا لا فيتاس تاعنا 0,4 على 0,11. هنايا يعطينا 847,5. في الحالة هذه ار او رانا صغير من 2000 صح. دونك رانا هنايا لا كيسيون نيميرو 4 قالك اون ديدويغ لا ناتور تاع ار او. حنايا قلنا بلي كاين 3 نلقاوه صغير من 2000 بين 2000 و 10 بيسونس 3 يعني 100,000 كبير على 100,000. دونك هنايا رانا دونك رانا في لامينيير هذه هي لا ناتور تاعنا. دونك كيسيون 4 5 كيسيون 5 واش قالك déterminer le coefficient lambda de port de charge linéaire. lambda هنايا رانا في étape numéro 1 يعني linéaire. دونك حنديرو 64 على ار او هكذا. دونك في الحالة هذه نلقاوها 0,075. هذه هي la question numéro 5. La question numéro 6 qu'elle calculer l'apport de charge JL donc 6 JL. هنايا قلنا باللي جي هي دلتا بي اف ايكال دلتا بي اس بلس دلتا بي ال. دونك حنايا رانا هذه ايكال زيرو باسكو حنايا رانا ليمينيير رانا في ليمينيير صح. دونك هذه واش يساوي ان دومي رو في او كاري كا ال صح. واش تساوي ان دومي هنا تساوي ان دومي فوا 0,932 فوا 10 بيسونس 3 الرو تاعنا. لا فيتاس تاعنا لقيناها شحال لقيناها 0. دونك لا فيتاس لقينا 0,4 بيسونس 2 لا فيتاس نورمال 0,4 بيسونس 2 تاع القانون فوا الكا. حنا قلنا الكا واش يساوي ال فوا لوندا. دونك لوندا تاعنا لقيناها يعني لوندا حسبناها هذه هي ال تاعنا هاوك 1650 متر بلا ما تحولوه على ديامتر هو 25 سبيسونس موان 2 ديامتر تاعنا. دونك هنايا راح نلقاوها 36,907,2 جول باغ متر 3. هذا هو لا كيسيون هذه لا كيسيون نيميرو 5 6. لا دانيير كيسيون الاخرى قاع يديك. هذا هو كان اكسو تاعنا دونك حسبنا مع الاول فيسكوسيتي سينيتيك لا فيتاس بعد ار او بعد جبنا لا ناتور تاعها بعد جبنا لوندا ومن جبنا دلتا بي اف ولا جي ال. دونك راح نديرو اكزو نيميرو 2 راح نديرو رابيد باسكو لو ميم كيسيون ماشي ما كيسيون معايا
راح يكون هنايا كيسيون بعد كيسيون 1 2 كيسيون زيادة. دونك عندنا ليكيد بيان سور، عندنا ديامتر سالب، نروحو رابيد، عندنا فيسكوسيتي ديامتر ديناميك عندنا ماس فوليميك، عندنا دي بي، عندنا كا اس، عندنا ديامتر، عندنا لونغور اكسيتيرا. دونك travail demandé قالك حاجة الأولى calculer la vitesse v. صح la vitesse v حنايا بنبدو ب dv égale la vitesse par la surface. صح دونك هذه هي. أيوا دونك هنايا la surface هنايا نعرفوها بال هي دي au carré sur 4 باش نجبدو لا فيتاس دونك دي في فوليميك على A surface دي في فوليميك أقولنا 25 litres par seconde. Désolé لا إكزون نيميرو 1 عملنا L sur S كيما هنايا. دونك هنا حنا نضربوه 10 puissance moins 3 كدير كونتي دي بي فوليميك هنايا غتحط لا فالور تاعو 0.25 نضربو 10 puissance moins 4 صح على لا سورفاس. باش نلقاوها هنايا نلقاوها 3.18 متر par seconde la vitesse تاعنا. دونك لا دوزيام كيسيون قالنا نحسبو R1. دونك دوزيام كيسيون R1. دونك هاي R1 باش نحسبوه إيكال diamètre fois rho fois la vitesse هنايا على على viscosité dynamique. صح حنا فين نلقاوها Olympia 800. دونك هذا حيكون R1 مقسورة ب 2000 وهنايا 100 صح. هنايا حيكون لي هذه هي المناطق تاعها. هذه هي الكيسيون تاعها. دونك المناطق اللي بديناها هذه هي صح. لا كيسيون قالك كتب لي لوندا. الكيسيون كتب لي لوندا تاعنا باش نحسبوها. دونك هنا étape numéro 2 يعني نختار بين 2000 و 100. دونك حنا واش نديرو لوندا تاعنا هي 0.16 R1 0.25 moins 0.25 راح نلقاوها هنايا 0.023 0.023 صح. حنا حسبنا لوندا. دونك نحسبو هنايا قالك لي بورت دو شارج لينيير جي اس. هنايا هنايا نعرفو بلي دي بي اس إيكال دي بي اس بلس دي بي اس. دونك وقع لي حسبو لي هذا جي اس. دونك هذا حسبو لي هذا. دونك دي بي اس إيكال هنايا هو 1 دومي رو هو 1 دومي هو 1 دومي رو في au carré fois K تاع ال صح. هنا تاع ال مقابلناش. دونك حنا نعرفو بلي يساوي K هو لوندا ال على ديامتر. دونك حنا كي نعوضو لي فالور تاعنا راح نلقاوها هنايا راح نلقاوها 14.41. Je suis pas
plus donc هنايا ماشي sur la base نحسبو بنفذو على الفون مش جست منهم الفون بصح قالك la question du noir قالك c'est la force qui porte des charges singulières donc JS donc نحسبو هذا صح G في S égale 1 demi rho V au carré K تاع S donc K تاع S أعطيني K تاع S donc حنا كنعوضو من فالور هذا تاع K تاع S ونعوضو 0 K donc هنايا لا فالور هذه نلقاوها نلقاوها 22 22 24 22 je sais pas parce que je suis sur la valeur donc je suis parce que tu auras des choses à la donc là cette question est appliquée le théorie de Bernoulli du point 1 ou 2 pour déterminer la pression de sortie publique صح على هذا يعني احنا نعرفو بلي تيوري تاع برينلي هذا راح يكون هذا في اللي هو قال لك في أو دو نديرو نميرو في رو جي H1 plus 1 demi rho V au carré 1 plus P2 plus rho G تاع H2 plus 1 demi rho V2 au carré صح هنايا راح نديرو plus BP F كامل صح دونك هذا راح نسموه P1 بار واتي إيجال هذا راح نسموه P بار 2 واتي بلس P بار P F دونك هو كيقول لك تيوري هذا الآتي دونك دايما يكون هكذا يكون هكذا دونك هنايا هذا نتيجة منه P بار 1 P moins P2 P نحددو نحددو plus delta H1 plus égal delta P F donc هنايا هذا يروح هذا يروح قلنا P1 moins P2 égal delta P F هنا قاعد نحسب لي delta P2 égal delta P1 moins delta P1 صح P1 أظهر لنا هاي و delta P1 حسبناه دونك هنايا حسبناه الشيء صح لا كيسيون نيميرو 5 قاعد يحسب لي GL دونك نحسبلو هذا ولا كيسيون نيميرو اللي موراها كالكولي نيميرو 6 جي سي اس نحسبو هذا دونك حنا نسحقو هذا دونك هذا عندنا وهذا حسبناه وهذا حسبناه دونك نجمعهم نلقاو هذا دونك هذا عندنا سيتواسيون تقسم عندنا دونك نلقاو لا فالور دو سيتواسيون دونك لا ميطون هذه هي راح تبقى الدور هكذا ان شاء الله نشوفو ليكزارسيس نيميرو 3 و 4 راح تشوفو حاجة بالك حاجة جدد دونك لا سيري نيميرو 2 تاع تيدي راح تكون هكذا هادو لي دوا دونك عندكم لا سيري نيميرو 1 لي فيكتور غادي ما راحش نديرها باسكو ما يحشي فيني الوقت كيف ديروها وحدكم باسكو كي سقسيت عليها لي بروف قالوا لي 50% يعني يطيح غير على لا سيري نيميرو 2 لي فيكتور هذوك ما يطيحوش جو سي با